ضرائب منخفضة، تسهيلات ومساعدات مقدمة من الدولة، مستوى معيشي رائع وحكومة مستقرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقع النمسا في أوروبا الوسطى، وهي جمهورية فيدرالية تتشارك بحدودها الجغرافية مع ألمانيا وسويسرا وإيطاليا وتشيك وسلوفينيا وسلوفاكيا وليختنشتاين. وتعتبر دولة النمسا من أفضل الدول التي تستقبل اللاجئين الذين يبحثون عن بلد آمن للاستقرار فيه، بالإضافة إلى أن الكثير من الجهات والإدارات قاموا بالإشراف على إعادة توطين هؤلاء اللاجئين ضمن برنامج اللجوء في دولة النمسا، حتى أنها أصبحت من أشهر الوجهات بالنسبة للمهاجرين والمغتربين بسبب التسهيلات والمساعدات التي تقدمها الدولة لهم، وهذا عدا مستوى المعيشة المرتفع والحكومة المستقرة. عاصمتها فيينا، ويبلغ عدد سكانها حوالي 8 مليون و400 ألف نسمة. لغتها الرسمية هي الألمانية بجانب لهجة المانيك واللغة السلوفينية والكرواتية والمجرية. وفي العاصمة فيينا أغلب الأشخاص يتحدثون باللغة التشيكية والسلوفاكية والبولندية. أما عن العملة المتداولة في الدولة النمساوية فهي اليورو. جواز السفر النمساوي. يحتل جواز السفر الخاص بدولة النمسا المرتبة الخامسة بين أقوى وأفضل جوازات السفر عالميا، فهو يتيح لحامله إمكانية الوصول إلى أكثر من 192 دولة مختلفة حول العالم وبدون الحاجة إلى تأشيرة، مثل اليابان والبرازيل وكوريا الجنوبية والمملكة المتحدة والإمارات العربية المتحدة والولايات المتحدة الأمريكية وتركيا ودول الاتحاد الأوروبي بأكمله. ويعتبر من أكثر جوازات السفر المرغوب بها بسبب قوة التنقل العالية. الهجرة إلى النمسا عن طريق العمل. تختلف طرق الهجرة إلى النمسا، ولكن أكثرها استخداما هي الهجرة عن طريق العمل، وبإمكان أي شخص الحصول على العمل في هذه الدولة بثلاث طرق. الطريقة الأولى هي الهجرة عن طريق عقد العمل، حيث يجب على الشخص الراغب بالسفر إلى النمسا أن يكون معه دعوة أو عقد عمل من صاحب العمل الموجود في النمسا مع شهادة بكالوريوس على الأقل. وعند الحصول على عرض العمل والنقاط اللازمة، أي 65 نقطة على الأقل، ولن تحتاج إلى أن يتم الإعلان عن الوظيفة في سوق العمل النمساوي. الطريقة الثانية وهي الهجرة عن طريق فيزا البحث عن عمل. مدة هذه الفيزا لا تتجاوز 6 أشهر فقط، حيث أنها تمنح للشخص ليتمكن من دخول البلد والعثور على العمل المرتبط بمجاله الدراسي، ولكن يجب على الشخص الحصول على النقاط المطلوبة للحصول على فيزا البحث عن عمل في النمسا. الطريقة الثالثة وهي البحث والتقديم على عمل عبر الانترنت عن طريق المواقع الإلكترونية التي تتوفر فيها فرص عمل كثيرة ومختلفة في النمسا. شروط الحصول على فيزا العمل في النمسا: جواز سفر ساري المفعول، شهادة ميلاد حقيقية، صور شخصية تم التقاطها آخر 6 أشهر، تقديم وثيقة الإيجار لإثبات مكان السكن في النمسا، شهادة طبية تثبت بأنك غير مصاب بأي مرض. الوظائف والمهن المطلوبة في النمسا والحد الأدنى والأقصى للأجور: رئيس تنفيذي من 4190 إلى 13400 يورو شهريا، مدير مالي من 4130 إلى 12500 يورو شهريا، مدير مبيعات من 3380 إلى 10200 يورو شهريا، سائق من 590 إلى 1920 يورو شهريا، مهندس مدني من 1960 إلى 5610 يورو شهريا، مهندس معماري من 1690 إلى 6760 يورو شهريا، مهندس كهربائي من 1740 إلى 5860 يورو شهريا، مهندس ميكانيكي من 1940 إلى 5720 يورو شهريا، طبيب أطفال من 4670 إلى 14100 يورو شهريا، ممرض من 1460 إلى 4520 يورو شهريا، معلم مدرسة من 1930 إلى 7330 يورو شهريا. مواقع البحث عن العمل في النمسا: موقع كاريري، موقع كارير جيت، موقع جوبس إن فيينا، موقع ويل هابن. الهجرة إلى النمسا عن طريق الدراسة. الدراسة من أكثر الأمور التي تجذب انتباه الطلاب إليها، وخاصة العرب، للدراسة والتخرج في النمسا، لكنها تتطلب الحصول على تأشيرة الطالب لأغلب المتقدمين من خارج الاتحاد الأوروبي. أما إذا كنت تخطط للدراسة لأكثر من 6 أشهر فيتوجب عليك التقدم بطلب للحصول على إقامة، والتي تتوقف على جنسيتك. ويوجد بالنمسا الكثير من الجامعات التي تقدم مستوى عالي ومجاني للتعليم، منها الجامعات الحكومية والجامعات الخاصة، ويمكن للطالب الدراسة بشكل مجاني في الجامعات الحكومية، لكن سيتوجب عليهم دفع رسوم التسجيل فقط، وهي ما بين 300 إلى 600 يورو لكل فصل دراسي. وبإمكان الطالب التقديم على طلب للحصول على الفيزا من السفارة أو القنصلية النمساوية المتواجدة في البلد الذي يقيم فيه. شروط الحصول على فيزا الدراسة في النمسا: تلقي القبول
للدخول من إحدى الجامعات النمساوية. جواز سفر ساري المفعول، صورة شخصية حديثة بحجم جواز السفر. تقديم وثيقة تثبت بأنك خالي من الأمراض. إثبات الوسائل المالية لتمويل إقامتك كطالب. المنح الدراسية في دولة النمسا. بإمكان الطلاب الراغبين بالدراسة في النمسا مجانا التقديم على المنحة الحكومية المجانية، حيث أن الحكومة النمساوية توفر فرصة قيمة لجميع الطلاب الأجانب لتقديم طلب الدراسة في الجامعات النمساوية، وهي متاحة لطلاب البكالوريوس والماجستير والدراسات العليا، وبإمكان الطلاب التخصص في المجال الذي يرغبون به، مثل إدارة الأعمال أو المحاسبة أو الهندسة أو الطب أو التعليم أو القانون أو الفنون أو الموسيقى أو تدريس اللغات والكثير من المجالات الأخرى. شروط الحصول على منحة النمسا لطلاب البكالوريوس: يجب أن يكون مقيم خارج النمسا، يجب أن يكون حاصل على الشهادة الثانوية، يجب أن لا يزيد عمره عن 35 عام. شروط الحصول على منحة النمسا لطلاب الماجستير: يجب أن يكون مقيم خارج النمسا، يجب أن يكون حاصل على شهادة الماجستير، يجب أن لا يزيد عمره عن 35 عام. شروط الحصول على منحة النمسا لطلاب الدكتوراه: يجب أن يكون مقيم خارج النمسا، يجب أن يكون حاصل على شهادة الدكتوراه، يجب أن لا يزيد عمره عن 40 عام لبرنامج الدكتوراه. ميزات المنحة: التأمين الصحي المجاني، السكن مجانا في سكن الجامعة أو شقة خاصة، سوف تحصل على تكلفة التأشيرة وتذاكر الطيران مباشرة، راتب بقيمة 1050 يورو في كل شهر لفترة الدراسة كاملة. شروط التقديم للحصول على هذه المنحة: بيان الغرض، خطاب الحافز، السيرة الذاتية، خطاب توصية، شهادات التدريب إن وجدت، نسخ من سجل الدرجات الأكاديمية، بيان العلامات المدرسية أو الجامعية، صورة عن جواز السفر أو الهوية الوطنية. ويمكنكم التقديم على فرصة المنحة من الموقع الرسمي الحكومي على الرابط الموجود في صندوق الوصف أو على أول تعليق مثبت تحت هذا الفيديو. الهجرة إلى النمسا عن طريق الفيزا السياحية: يتوجب على حاملي جوازات السفر من خارج الاتحاد الأوروبي التقديم للحصول على تأشيرة العمل السياحية للدخول إلى دولة النمسا، ومع ذلك هناك عدد قليل من مواطني الدول قادرين على الدخول للنمسا والبقاء لمدة تصل 90 يوما بدون تأشيرة، كالمواطنين الكنديين والأمريكيين. ولأن النمسا دولة من دول منطقة شنغن فهي تمنح تأشيرة شنغن السياحية للمواطنين الأجانب من خارج الاتحاد الأوروبي، والتي تسمح لحامليها بالتجوال وزيارة أي دولة من الدول الموقعة لمدة 90 يوم، ولكنها لا تسمح بالعمل أثناء وجودهم في النمسا أو في أي بلد من بلدان شنغن. شروط الحصول على فيزا سياحية في النمسا: إثبات الحالة المدنية، صورة عن جواز السفر، صورتان متطابقتان بتنسيق جواز السفر، نسخ من تأشيرة شنغن السابقة إن وجدت، استمارة طلب التأشيرة النمساوية مع التوقيع أسفلها، تأمين سفر للتأكد من إمكانية الإقامة في منطقة شنغن، تأمين صحي لحالات الطوارئ الطبية، إثبات الإقامة، حجز الفندق لكامل مدة الإقامة في النمسا، جواز سفر صالح لمدة 3 أشهر بعد تاريخ مغادرتك من منطقة شنغن. يجب أن لا يزيد عمر جواز السفر عن 10 سنوات مع صفحتين فارغتين. رسالة دافع: نتحدث عن غرض زيارة النمسا وخط سير الرحلة مع تواريخ الرحلة والإقامة. الهجرة إلى النمسا عن طريق الزواج: الزواج من مواطن أو مواطنة نمساوية يتيح للشخص الأجنبي فرصة الحصول على فيزا مجانية من أجل الزواج ومن ثم الإقامة الدائمة والجنسية. شروط الحصول على فيزا الزواج في النمسا: يجب أن يكون كلا الطرفين فوق سن 18. تقديم عقد الزواج من المواطن النمساوي، جواز سفر ساري المفعول، شهادة ميلاد حقيقية، تقديم سجل عدلي خالي من السوابق. يجب أن تثبت نواياك الحقيقية من وراء الزواج. يتوجب على رب الأسرة إثبات القدرة على تحمل مصاريف السكن والمعيشة في النمسا. الهجرة إلى النمسا عن طريق لم الشمل: لم الشمل وسيلة قانونية تسمح لأفراد اللاجئين في النمسا بلم شملهم مع عائلاتهم المتواجدين خارج الأراضي النمساوية بطريقة قانونية وآمنة عن طريق سلطات النمسا في الخارج المتمثلة في القنصليات والسفارات التابعة للنمسا المنتشرة حول العالم. مدة لم الشمل ومن يحق له القيام بلم الشمل: يحق للاجئ المتواجد في النمسا بعد حصوله على الإقامة الدائمة وتمديدها إلى عام ثاني أو الجواز الرمادي لمدة تتعدى العام. يحق للزوج أن يقوم بلم شمل عائلته وأولاده، ولكن بشرط وهو أن يكون الأولاد أقل من 18 عام. يحق للشاب أو الفتاة تحت السن القانوني القيام بلم شمل العائلة والأخوة الذين تقل أعمارهم عن 18 عام. الأولاد الذين تجاوزوا سن 18 لا يضافون إلى لم الشمل. مدة لم الشمل من 4 إلى 6 أشهر. الهجرة إلى النمسا عن طريق اللجوء: يسمح بتقديم طلب اللجوء في دولة النمسا
النمسا لكل طالبي اللجوء الغير قادرين على العودة إلى بلدهم الأم بسبب صعوبة الحياة. أيضا لكل من تعرض إلى المعاملة السيئة في البلد الثاني وبإمكانهم التقديم بطلب اللجوء في مراكز الشرطة أو مراكز الاستقبال الأولية، وبمجرد تقديمك للطلب ستقيم في النمسا إلى حين البت في طلبك، وعندما يقوم مركز الشرطة بجمع المعلومات الشخصية عنك سيأخذون صورة لك وبصمات أصابعك، لأن دولة النمسا موقعة على اتفاقية دبلن الخاصة باللاجئين لمعرفة إذا قمت بالتقديم سابقا إلى طلب اللجوء إلى دولة أخرى أو لا، وسيتوجب عليك تقديم جميع الوثائق والأوراق الموجودة معك، وحينها ستطرح الشرطة عليك بعض الأسئلة. فعلى سبيل المثال: أين كنت تقيم، وما هي جنسيتك، ومن هم عائلتك، وتاريخ ميلادك، وعن طريقة قدومك إلى النمسا. وبالطبع ستقوم أنت بتقديم جميع المعلومات الصحيحة، وبالطبع سيكون هناك مترجم فوري ليتولى مهمة الترجمة أثناء استجوابك. وبعد الانتهاء من المقابلة ستقوم الدولة بوضعك في كامب مؤقت إلى حين قبول أو رفض طلبك، وإذا قامت بقبول طلبك فسوف يتم إعطاؤك بطاقة باللون الأبيض والتي تسمح لك بالتجوال أكثر من البطاقة الخضراء، وسيتم إعطاؤك مبلغ كراتب شهري للإنفاق على نفسك به. الهجرة إلى النمسا عن طريق مفوضية الأمم المتحدة أو عن طريق برنامج إعادة التوطين. إذا كنت مقيم بإحدى الدول التي يوجد بها الكثير من اللاجئين تحت بند الحماية المؤقتة مثل تركيا أو الأردن أو مصر أو لبنان أو العديد من الدول الأخرى، فبإمكانك التقديم عن طريق مكاتب الأمم المتحدة الخاصة باللاجئين أو عن طريق مكاتب الهجرة، وتكون الأولوية للجوء لأصحاب الملفات التي تنطبق عليهم معايير إعادة التوطين. تكلفة المعيشة في النمسا. مصاريف المعيشة هي إحدى أولويات الحياة التي لا يمكنك التغاضي عنها، وبالرغم من أن دولة النمسا هي واحدة من أغنى دول العالم إلا أن التكلفة العامة للمعيشة فيها ليست باهظة مثل الدول الأخرى، حيث أن متوسط تكلفة المعيشة في هذه الدولة للشخص الأعزب حوالي 878 يورو شهريا. أما بالنسبة للعائلة المكونة من 4 أشخاص فتقدر بحوالي 3060 يورو شهريا. رواتب اللاجئين في النمسا. راتب الشخص البالغ الغير متزوج ما بين 720 إلى 750 يورو شهريا. راتب الشخص البالغ المتزوج ما بين 950 إلى 1000 يورو شهريا. راتب كل طفل بمفرده ما بين 170 إلى 200 يورو شهريا. راتب الطفل الذي تم منحه حق الإقامة فقط ما بين 80 إلى 90 يورو شهريا. هذا كل شيء في الفيديو. ملاحظة: جميع المواقع التي تحدثنا عنها ضمن الفيديو ستجدونها على الرابط الموجود في صندوق الوصف أو على أول تعليق مثبت تحت هذا الفيديو. السلام عليكم.